شحنتي راحت الجمارك والوضع ما يطمن. إن شاء الله تكون سليمة من جوا. كونيتشوا من نسان، ويلكم باك تو ماي channel، ورجعنا لكم اليوم بأنبوكسينج جديد. شحنة اليوم من اليابان. أغراض ون بيسية. طبعا اللي يعرفني يعرف إنه أنا أحب ون بيس، فطلبت أغراض اللي هو من يونيفرسال ستوديو. كل سنة يسوون تعاون مع ون بيس، وبمناسبة إنه كمل 1000 مانجا و1000 حلقة نزلوا لهم إصدارات كثيرة. ومن ضمن الأشياء اللي نزلت اللي هو قهوة ون بيس. طبعا زي ما قلت الشحنة راحت جمارك، فمرة خايفة إنهم عفسوا لي الشحنة. راح أحط لكم الأسعار على الشاشة، ويلا نبدأ الأنبوكسينج. طبعا الكرتون وزنه 13 كيلو، وقيمة الكرتون كامل، قيمة يعني البضاعة فوق 1000، فعشان كذا راحت جمارك. ترى ملف جلدي. واو واو جميلة. طبعا كان في بلانر بس للأسف sold out قبل لا اشتريها. مرة حبيت كبيرة. Straw Hat Crew ون بيس، حبيت. طلبت تي شيرت شخصية ايس. برضو من يونيفرسال ستوديو. حبيت. برضو شريت هذه من يونيفرسال ستوديو. ترى هذه اللي يشربون فيها الساكي والموية. برضو من يونيفرسال. في نسختين، واحدة لوفي واحدة زورو. لما أنا طلبت ما كان زورو متوفر ولا كان شريته. اوكي، طبعا هذه الأشياء اللي عرضتها الآن هي اللي كانت بتعاون مع يونيفرسال. الآن في هذه. طبعا بالموقع كان لونها موف، أكثر شي جذبني لها اللون، فما أدري ليش جاني أنا اللون الأبيض اللي هو بلوفر ون بيس. جميلة مرة ناعمة. أوكي دقيقة.
مرة حبيت. اوكي، والآن نجي للمهم، الشيء اللي خلى شحنتي تروح للجمارك، اللي هو ترى قهوة ون بيس. طبعا في تقريبا في 3 نكهات، ومن هذه ال3 نكهات كل نكهة في نوعين أو شكلين العلب، واحدة جماعية والثانية مفردة أو مفرقية للشخصيات. فأدعو ربي إنه ما تجيني شخصيات متكررة. نفتحها يلا. نجي الآن للشيء اللي خلى شحنتي فوق 1000 ريال وخلاها تروح للجمارك. مستعدين؟ ترى اللي هو قهوة ون بيس. مكتوب هذه النكهة الذهبية، بس ما أدري إيش قصدهم. في 3 نكهات من هذه العلبة، وهذه النكهة فيها مومونسكي، لوفي، تشوبر. اوكي، هنا مكتوب hot cold. I think انه اقدر اشربها حارة ولا باردة. طلبت منها 5 حبات. طبعا اعطيت اختي واحدة. بس شي يحزن، ما في مشكلة. وبرضو طلبت اللي هو البلاك في بروك، زورو، جيمبي، وروبن. نفس الشيء طلبت. لا، هذا طلبت بس حبتين. اوكي، وبرضو طلبت اللي هو لاتيه. للأسف واحدة من العلب حصلتها مفكوكة للأسف. طلبت منها برضو 5 حبات. هذه فيها سانجي، نامي، فرانك، سوبو. اوكي، طبعا هذا الآن جماعية. الآن نجي للقهوة اللي بالحظ، انت وحظك. على أعصابي. أتمنى أنه ما طلعوا لي شخصيات ما أحبهم. لو كنت أدري أن هذه جماعية كنت طلبت من كل نوع حبتين، ومن الباقي والمفرد كنت طلبتها أكثر، بس للأسف ما كنت أدري. يا رب طلعوا لي كل الشخصيات اللي أحبهم. راح أصفهم هنا مقلوبين عشان ما أشوف، وبنلف واحد واحد ونشوف إيش الشخصيات اللي راح تطلع لي. أوكي، نبدأ. أمين. أوكي. لا، مو زورو. أو جاد. سموكر. أوكي، هذا سموكر. ما عليه، نحب سموكر. من بيطلع لي هنا؟ عش. بعطيه واحد من خواتي، ما راح أشربه. قتل إيز. مين؟ أوكي، نحبه، ما في مشكلة. أوه ماي جاد. حبيت. لا وايت، هذه مو بلاك، هذه بلاك إلا بلاك. أوكي نعميت إذا ما شفتها. شانكس. حبيت. أوكي، هذا أول واحد طلع لي. قلوب.
بس مقهورة على العلبة. ما في مشكلة. نشوف النكهة الثانية. اوكي، نجي الآن للنكهة الثانية. نبدأ من هنا ولا من هنا؟ اوكي، من هنا. اوبس نشوف من طلع. قتل ايس، ما نبغاه. اوكي لا، ويت لا تتحركون. اه اوكي، هذا اللوجو بمناسبة اللي هو الألفية حقتهم. اتوقع هذه اللاتيه. anyways. ايس وناسة. ايس. اجل، مين اللي هنا؟ اوه، ماركو. اوكي، شفتوا يديني قامت ترجف. او ماي جاش، صابو الاخوان. I'm so lucky. حبيت. عشان اشوف الحين. اوكي، هذاك راح بعيد عني، ما ادري وين راحت القهوة. حبيت. قهوة بالحليب هذه. مو لاتيه، قهوة بالحليب. في انا اوريدي طلبة واحدة بلاتيه اسمها. اوكي هذه اللي هو قهوة ذهبية. اوكي، هذا لمحت اللون فكأني عرفت من هو، بس مو متأكدة. اوكي. لا تتحركي. مين باوا هانكوك، بس معفطة مسكينة. اوكي، مين؟ ايش كان اسمه؟ نسيت اسمه. نسيت اسمه. نسيت الاسم. اوكي. لو اوه ماي جاد، شو طلعوا كل مفضليني. لو اوه، مين انت؟ حتى هذه عقبتها تافطة. اوكي نجي الآخر نكهة، وأهم نكهة، لأنها الشخصيات اللي فيه اللي هو طاقم القش كلهم، هي I think إنه 10 علب 12 علبة، نسيت. الزبدة إنه طلبت أنا على عددهم، على أمل إنهم كلهم يجوني. بنشوف الحين. أوكي، نجي لآخر شيء. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10. 6 7 8 9 10. أيوة 10. أوب. اوكي، نامي بس العلبة ما تافطى. هذه اي نكهة قلنا؟ اوكي، قهوة بالحليب، بس ما ادري ايش الفرق بين هذه وهذه. هذه مسمينها صباحية. بشرب وبقول لكم ايش الفرق بينهم. اوكي، نشوف اللي بعده.
ياي لوفي. واه وناسة. أهم شي ما يطلع شي مكرر. تشوبر. العلبة. يس الحمد لله الآن ما في شي مكرر. يس روبن. اوكي سانجي. العيلة بتقهر. بروك. اوكي باقي زورو ونامي. زورو ونامي. ايه زورو ونامي. لا نامي طلعت اول واحدة. زورو. جنبي. يس زورو. حلوة الصورة. حبيت ان صورهم ماخذة العلبة كاملة مو زي تشبر مسكين. يس كيف بتطلع شي مكرر. اوه where'd he go. اوكي لحظة معناتها يصير معناتها في باقي علبة شو اسمه صني. قهر. اوكي هذا كان انبوكسنج لليوم. كان متعب بس كان حماسي. ان شاء الله يكون عجبكم. اذا احد شاف حلقة ون بيس 1000 يكتب لي بالكومنت ايش رايه بالاحداث. والموقع طلبته من يوروزايا او طلبت الاغراض من موقع يوروزايا في اليابان. بس ان شاء الله نشوفكم على خير في فيديو جديد. لا تنسون اللايك والسبسكرايب. باي باي. انهيت الفيديو قبل لا ارجع اصور لكم هذا بشكل واضح. نسيتها اصلا بعد ساعة تذكرت.